السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم صباح من قناة مطبخ صباح. شلحة جيت اليوم نشارك معكم طريقة تحضير الرغايف او الملوي بالطريقة ديالي، الطريقة ديالي المعتمدة اللي كيجي بها الملوي ما شاء الله رائع بصح كالتجربة، كيجي ما شاء الله مورق من الداخل، كيجي رائع بصح التجربة. يعني الصراحة الا بغيتي الملوي اللي يحمر لك الوجه مالك غير تبعي الفيديو حتى الاخر، راه ساهل وبسيط بواحد الطريقه اللي هي ناجحه 100%. كنتمنى انكم تشجعوني بلي لايك وتابوناو معايا في القناه. التحضير على بركه الله. عندي هنايا جوج سلايف ديال الطحين البيض، وعندي زلافه ديال الفينو، وعندي زلافه ديال السميده، وعندي معلقه ديال الملحه صغيره، وعندي نص معلقه صغيره ديال الخميره المعجونه او ديال الخبز، وعندي هنايا السكر، وحده السكر ما متواجداش عندي السكر ثاني استعملت هذه. المهم وغنحتاج الماء عادي، الماء دافي ما والو، الماء عادي من الروبيني عادي. المهم غادي نضيف الخميره ديالي، ملحه على قياس الذوق، وهادي غادي نذوب الخميره مع السكر حتى يذوبوا مزيان. راه دغيا كيذوب. الا متواجده سكر سنيده يكون احسن، انا متواجدش عندي السكر سنيده صافي. غير هكا ها هو داب لي دغيا صافي، وغادي نبدا نجمع في العجين ديالي صافي. ها هو داب لي، نبقى غادا غير هكا بشويه بشويه، وكنضيف الماء شويه بشويه، كنضيف الماء حتى كتجمع ليا العجينه ديالي. كيجي الصراحه رائع، كيجي بواحد الشكل اللي هو ما شاء الله. صافي بحال هكا كنضيف الماء شويه بشويه حتى كتجمع ليا العجينه. فاش تجمع ليا العجينه ديالي صافي كما كتشاهدوا معايا كنجمع العجينه ديالي حتى كتولي بهذا الشكل هذا، وكنبدا ندلك بها، ندلك فيها بحال هكا ندلكو مزيان. العجينه ديال الملوي او الرغايف كتبغي تدليك يعني بلا ما تحتاجوا ديروا لها الماء بزاف، يكتفي انكم غير تدلكوها مزيان بهذه الطريقه. كما كتسمعوا العجينه ديالي كطرطق، العجينه فاش كتبدا كطرطق يعني راها معجونه ومدلوكه لواحد الدرجه اللي هي كبيره. كيف ما كتشوفوا العجينه ديالي باقي ما ضفتلهاش الماء نهائيا، وشوفوا كيفاش مدلوقه. صافي تدلكو مزيان، نديرو شويه الماء بهذه الطريقه هذه. كيف ما قلت لكم الملوي او الرغايف ما كيبغيوش تدليك، يعني عفوا ما كيبغيوش الماء بزاف، استغفر لانه كيتفهم مزيان، كيبغيوش الماء بزاف، يكتفي انكم غير ديركم مزيان راه كيجي ما شاء الله رائع. كيجيو ملاوي اللي هما كيشهيو. انا هذه هي الطريقه ديالي في تحضير الملوي او الرغايف. صراحه عمرهم ما حشموني. المهم غنبقى نضيف لها الماء حتى نوصل للقوام اللي بغيت، وغادي تكون العجينه ديالي واجده. كيف ما كتشوفوا معايا العجينه ديالي رشيتها هي واحد جوج رشيشات بالماء، شربات لي داكشي د الماء وصافي. ها هي واجده كيف ما كتشوفوا معايا، كتجي بهذا الشكل هذا، كتجي يعني ما خفيفه ما ثقيله. كنعملوا لها شويه ديال الزيت من الفوق بحال هيدا، ونجمعوا العجينه ديالنا بحال هكا، ندخلوا لها داك شويه ديال الزيت. كما كتشوفوا كتجي ما شاء الله واحد العجينه اللي هي غزاله. خصها غير شويه ديال الدليك، الانسان هي شويه ديال الدليك وراه كتجي ما شاء الله رائعه. صافي درت لها بحال هكا الزيت، وغادي نشوفها بحال هكا. اصلا الصراحه راها طالقه مزيان، شوفوا كيفاش كتجي الفقاعات معجونه مزيان. غنحطيها بواحد البلاصيكه وغادي نخليها غير واحد 5 دقائق. 5 دقائق ديما غادي نوجد باش التميره، باش غادي نعمل البلاوي ديالي، باش غنوريكم الزبده والسميده والطريقه ديالي انا كيفاش كنعملهم، وغادي نقطعوهم وغنتوما معايا.
وكيف ما كتشاهدوا معايا بما العجينه ديالي خليتها هنايا كترتاح، هنايا غنوجد الزبده ديالي والطريقه باش غادي نعمر الملاوي ديالي باش نورقهم. المهم عندي هنايا الزبده كيف ما كتشوفوا معايا ما مذوبه ما والو. يمكن لكم تستعملوا اي نوع ديال الزبده ولو غير ديال العبار، حتى هي كتجي الصراحه نفس، يعني كتعطي نفس بحال يعني هي باي زبده كتجي مزيانه. وعندي هنا زلافه ديال السميده غنضيفها على هاد الزبده، وعندي واحد ساشي ديال الخميره من وزن 8 غرام ايديال حتى هي غنخويها. وعندي هنايا الزيت، يعني هادشي غتعملوا على القياس ديال الملاوي اللي عملتو، يعني على القياس ديال الملوي اللي عملتو شحال د العجينه عملتو. انا غندير اللي غيكفيني ديال الزيت وغادي نبدا فيها بحال هكا. اللي بيديكم بحال هكا راه كتطلق عادي، كتولي حتى كتكون عندكم واحد الكريم، يعني بيديكم بحراره ديال يديكم بحراره ديال يديكم ديك الزبده كتطلق وكتولي كريم. والمهم ها هي غادي تولي لي نبقاو هكا كنخدمها تولي لي كريمه، ونرجع معكم باش نقطعوا العجينه ديالنا. وكيف ما كتشاهدوا معايا كنخدم فيها حتى ولات بهذا الشكل، ولات كريميه بزاف بحال هكا. يعني ماشي مشكل واخا يبقاو لكم حبيبات بحال هكا ديال الزبده، ماشي مشكل عادي، واخا ما تذاقوهاش مزيان يعني ماشي مشكل. صافي غنخليها على جنب. كما كتشوفوا بهذه الطريقه راه كيجي الملوي ديالكم ما شاء الله. بهذه العماره هذه ما عرفتش واش كلشي عارفها ولا، المهم انا طريقتي هي هذه، بهذه الطريقه هذه كنصاوبو. المهم نخليها على جنب وغادي نجيب سطح العمل ديالي. انا كنخدم على سطح العمل نيشان كما تشوفوا معايا، انا ديما كنغسلو وديما محافظه عليه، لانه الصراحه كيصرى التطريق ديال الملاوي او الرغايف او اي حاجه. المهم غناخذ العجينه ديالي غنبدا نقطع فيها. القياس كيبقى على كل واحد، بغيتو ديروهم صغارين ولا كبارين القياس كيبقى على كل واحد. انا غادي نديرهم يعني متوسطين، ما صغارين ما كبارين. صافي غنبدا نقطع في العجينه ديالي بهذه الطريقه هذه، وحده غديروها كبيره وحده غديروها صغيره، لانه غادي نديرو وحده في وسط وحده، وحده تكون كبيره وحده تكون صغيره. صافي غنبقى مستمره بهذه الطريقه هذه حتى ننتهي من العجين ديالي كامل. يعني الا كانت عندكم العجينه كتطلق صافي هاني غدا، صافي ما بقى لي والو انني ننتهي من العجين ديالي. هذه انا انتهيت من التقطاع ديالي ديريكتومون. غادي نورق في العجينه ديالي، ما غنخليها لا ترتاح لا والو، غنبدا نورق في العجينه ديالي. صافي غنبدا كيف ما قلت لكم نطرق في العجينه ديالي. غادي ندير لها شويه ديال الزيت بحال هكا من الفوق، وغادي نغطيها ببلاصتيك. صافي وغادي نغطيها ببلاصتيك ديالي وغادي نبدا نخدم منها دابا. وكيف ما كتشوفوا معايا هنايا بديت كنورق في العجينه ديالي. كناخذ واحد القريصه اللي هي كبيره وقريصه اللي هي صغيره. كنبدا نقرص في القريصه ديالي اللي هي كبيره، هي الاولى. في الاول كنبدا نطلق فيها غير بشويه ديال الزيت، ما كنحاولش ندير لها ديك الخليط ديال السميده ديالي باش ما تقطعليش، لانه كيف ما كتعرفوا ان السر ديال النجاح الملوي هو انه يتورق مزيان. كيخصكم تطرقوه لواحد الدرجه اللي هي كبيره قد ما استطعتوا، تورقوه مزيان حتى كيبان لكم البلاصه اللي كتخدموا عليها بدا تبان لكم. بهذه الطريقه هذه تورق مزيان هكذا. واخا يتقطع لكم شويه ماشي مشكل، هكذاك غير زيدوا ورقوه. وعاد كتجيبي ديك الخليط الكريمه ديالك بحال هكا وكديريه بين الفرهاد وكتوزعيه على الملوي ديالك. تردي الجهه الاولى وديري الثانيه. كيف ما قلت لكم هنايا اللي بغى يديرو مدور يديرو، اللي باغي يديرو مربع يديرو، كل يدير بالشكل اللي بغا. انا غادي نديرو غير مربع بحال هكذا، واخا كيتقطع ماشي مشكل. وفي الثانيه ما غاديش نديرو داك الخليط السميده، غنديرو غير شويه ديال الزيت
صافي وغادي نطلقوها. الطريقه ديالو بحال كتصاوبوا ملوي معمر، الطريقه ديالو وحده في وسط وحده وهما غير خاويين هكذا. الصراحه كاع اللي ما كيجيهاش الملوي مورق او الرغيف مورقين ما عليها غير تجرب هاد الطريقه، راه كيجي هائل. ديري عاود وحده اخرى في وسط منها بحال الطريقه وتلوي بهاد الطريقه. اما بالنسبه الا كنتي غديريه مدور غير وحده راه كافيه، راه كيجي حتى هو نفس النتيجه، حتى هو كيجي مورق ورائع بهاد الطريقه. المقله ديالي صافي راه سخنات، غادي نرجع للاولى ديالي اللي هو الرقص نبدا نخبز فيها. بالنسبه للطحين عنده يعني كيطلق، من الاحسن انه يعني الا شاف العجينه ترخفات ليه يبدا يخبز تما كيف ما غادي نعمل دابا انا. صافي العجينه ديالي طلقات، يعني غادي نكمل الطورق وفي نفس الوقت هاني كنخبز. صافي بهاد الطريقه غنعاود معكم وحده اخرى باش تفهموا الطريقه مزيان. كما قلنا لكم كناخذوا الاولى جوج كريفاس كبيره وصغيره، كناخذوا ديك الكبيره هي الاولى وكنبداو نطلقوا فيها بحال هكا، ها نطلقوا فيها مزيان لحد ما لقيتو تورقوا ورقوا مزيان هكذا حتى كيبان لكم بلاصه اللي كتخدموا بهاد الطريقه هكا. كتاخذوا داك الخليط ديالكم ديك السميده والزبده كتوزعوه بحال هكا ها، وكتردوا النص بحال هكا هكا. سيرسو المبتدئين الفكره راه واضحه بحال هكا. ثانيه قلنا كنديروا لها غير الزيت فقط. صافي غنجيب الثاني الاولى نحطها في منها وغنلوي بحال الطريقه. صافي كيف ما كتشوفوا معايا المقله ديالي راه سخنات. نورق معكم بهاد الطريقه هذه كنطرقوها. هنايا كتحكموا في القياس ديروها كبيره او صغيره، يعني ما تخافوش منها واخا الا رخصتوها راه كتعاود كتنفخ. صافي بهاد الطريقه هذه. المهم هنايا نقطع معكم في هاد الاثناء اللي هي كطيب، غنقطع معكم الملاوي اللي غادي نديرهم مدورين. غنديرهم بشويش يكونوا كبارين حيت هما كيف ما قلت لكم غتكون غير وحده، ما غاديش يكونوا يعني جوج بحال هادو. كنديرها بهذا الشكل، هادو غادي نديرهم مدورين. نتوما كتحكموا في الشكل اللي بغيتو كبيره او صغيره، كتحكموا في القياس كيف ما بغيتو. نقطع العجينه اللي بقات ليا بهذا الشكل اللي غادي نديرها مدوره كيف ما كتشوفوا. ندير لها شويه ديال الزيت وغادي نقلبوها. دغيا كتحمر مع كنديروا لها داك السكر، دغيا كتحمر لنا. نقطعهم بهذا الشكل هذا ماشي مدورين كيف ما شاهدتوا معايا. بهذه الطريقه هذه هي طريقتي في التقطيع ديال الملوي مدور. كنقطعوها هكا كيف ما كتشوفوا طويل، كنحاول نقادو طويل ماشي مدور. مره مره نقلبوها باش كطيب لنا من الجوايه كاملين.
كما كتشوفوا معايا كيفاش كيجي كيتنفخ، كيجي مورق من الداخل. نحط هادو باش يبقى لي البلاصه فين غنخدم. كنبداو كنقلبو فيها بحال هكا، مكنخليوهاش حتى كطيب، عاد كنقلبوها مره كنقلبوها، منخليوهاش حتى طيب على واحد الجهه، عاد نقلبوها كل شويه، خصنا نقلبوها باش كتنفخ نتوما لاحظوا معايا كيفاش كتنفخ، كتجي ما شاء الله رائعه. صافي كنبقاو مستمرين بحال هكا صافي. هنايا كما كتشوفوا معايا صافي هي طابت، تحمرات ليا من شويه كاملين كيف ما كتشوفوا، راه كتجي سخونه. نعاود معكم وحده اخرى. صافي دابا بلا ما غنديرو المقله ديالنا حتى شي حاجه لانها سخونه وديجا فيها الزيت باش طابت هذه، يعني ما غنضيف لها حتى حاجه. صافي وغنبقى مستمره هكذا. ملي كنبغيو نقلبو صافي كدير شويه ونقلبها عاود بنفس الطريقه كيفاش طيبت الاولى. غادي ننتهي حتى نطيب الملاوي كاملين اللي عندي، وغادي نبدا نطرق في الملاوي ديالي اللي غادي ندير لهم مدورين. هانتوما معايا. وهنايا غادي نبدا نطلق معكم الملاوي ديالي اللي غادي نعملهم مدورين. كما كتشوفوا ما كنطلقوهمش بالشكل اللي هو دائري، كنطلقوهم بشكل اللي هو طويل بهذه الطريقه هذه. سمحوا لي انا مقابله المقله وكنوريكم في نفس الوقت بهذه الطريقه. كنحاول نطلقهم مزيان بهذه الطريقه، كنعمرهم بنفس الطريقه حتى هما بالزبده هكذا. وكنجيب الطرف الثاني كنحطو هيدا على الاول وكنبدا نطلق بحال هكا بهذه الطريقه. نعمل شويه ديال الزيت في يدي هكذا. مرة نقص الزيت من المبدا باش كيتساهل يطلق معكم. هكذا قد ما كتطلقوهم طوالين بقاوهم طوالين. وهو شويه ديال الزيت وغنبدا نجمع بهم بهذه الطريقه. كنتمنى يكون واضح. بهذه الطريقه هذه كنخليهم واحد شويه عاد. كيف ما كتشاهدوا معايا الرغيف ديالي ها هما وجدوا كيجيو بهذا الشكل هذا. كيجيو بصراحه كيشهيو لا في الشكل ولا في المذاق بجوج، لا الملاوي ولا الرغيف كيجيو مورقين بواحد الطريقه اللي هي خطيره. كيف ما كتشاهدوا معايا كيجيو ما شاء الله مورقين بزاف بزاف وبواحد الطريقه كيف ما قلت لكم اللي هي بسيطه الصراحه، وبواحد الطريقه اللي كتستحق التجربه. لا الملاوي ولا الرغيف كيجيو ما شاء الله رائعين بزاف بزاف، وكنتمنى انكم تجربوهم. كيف ما كتشاهدوا معايا رائعين الصراحه، كيستحقوا التجربه بواحد الطريقه اللي هي سهله بزاف، يعني يمكن يعني تصاوبها اي واحد. يعني كنتمنى ان الا عجبكم الفيديو تابونوا معايا في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وما تنسونيش من التعاليق ديالكم وشجعوني بلي لايك. وكنتمنى انكم تقبلوا على القناه ديالي وعلى المحتوى ديالها، قناه اللي هي المحتوى ديالها الصراحه ضعيف وعاد بادي. كنتمنى انني نقدم لكم داكشي في المستوى، وشكرا بزاف بزاف.